فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسه العلا. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك ما شاء الله. ربنا ربنا ما خلقت هذا باطلا الله يزيدك. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. الله هكذا شيخ شعبان ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنوا